السلام عليكم ومرحبا بكم حباباتي. راني رجعت لكم بفيديو جديد، فيديو بزاف بزاف شباب، وهذا الفيديو تقاردوه ان شاء الله بربي للعيد الكبير وتقاردوه لضيافكم، حاجة تشرف وحاجه مختلفة. ونعطيكم حتى النصائح كيفاه يجي اللحم تاعكم طايب ومشي ناشف. اول خطوة هنايا راه عندنا اللحم filet حمر، هنا غادي نرافقه بلوبيا، غادي نديرها sautée مع البطاطا. شنو نحتاجو؟ نحتاجو اللحم اكيد تاع الغنمي، نحتاجو البصل والفلفل الاسود والملح. نروحو وما نديروش الزيت كامل، الزيت ما غاديش نحتاجو في هذه الوصفة. نختاروا اللحم يكون مليح، نديروا له الملح. هذا الطريقة ما يجيكش ناشف ويجي طري طايب زبدة هكا في العيد ان شاء الله بربي. ان شاء الله بربي نعيدو بالصحة والهنا. هنايا عندنا البصله، ما نديرو لا زيت لا ماء. هذا surtout العائلات الكبيرة هذه الوصفة تليق لهم. نديرو حبه كبيرة مليح مليح تاع بصله، راك تشوفيه غير وحده تصيبيه طالق زيته وطالق الماء تاعه. ديروا له لا بغيتو الماء نديروا له حوالي فنجان تاع ما برك. ها البصله تاعنا نقطعوها هاك شرائح، نروحو نديرو البصله تاعنا. اللي يبغي الثوم يدير، انا ما نبغيش بنت الثوم. البصله حبه كبيرة. هي ثاني نروحو نديرو لها شوية ملح حقها وشوية فلفل اسود، هذا ما نحتاجو باش نستحافظوا على بنه اللحم، ما نقتلوهاش ب les épices. غادي نبلع عليه في الكيكوطه. هنا راني طلقت لها النار وراني بلعتها، ما قليتها ما والو، درت بارد في بارد. راكم شفتوني الطريقة كي دير التصفيره الاولى نهفتو عليها النار على قد ما نطيقو ونخلوها على راحتها الطيب، ومن بعد كي نولو نحركو غير بالسياسة ونروحو نخدمو داك باقي الوصفة. هنا نقضي اللوبيا تاعنا. وهنا البطاطا شوفوا كي راني مقطعتها، نديرو البطاطا تاعنا ثاني. نروحو نجيبو الملح باش ما يطيبولناش صامتين. طيبهم غادي يطيبوا مع بعض، ما يشدولناش وقت. نروحو نديرو الماء في القدرة تاعنا ونديروهم يفوروا. هنا راني درت البطاطا واللوبيا بعد ما عقرتهم قدامكم راهم يفوروا، غادي يدوا نفس الوقت تاع الفوار تاعنا، خليهم يفوروا على راحتهم واللحم تاعنا راه يطيب ونكملوا الوصفة مع بعض. بدات تصفر، هنا نروحو نقصوا النار قد ما نطيقوا ونخلوها تطيب على راحتها. راهي طابت لنا هنايا الخضرة اللي درناها، لوبيا ماشطو والبطاطا، وهنايا زدت الزروديه. هنايا راني درت شوية زبدة وشوية زيت، لا عندكم غير الزبدة ديروا الزبدة على حساب ال goût اللي تبغوا. هنا عندنا ثوم مرابي، راح نجيب اللوبيا تاعي. هنا عندي شوية معدنوس، هنا التوابل نحتاجو شوية ملح، رانا درناها طيب في الملح نديرو حسابنا، وشوية كمون، شوية فلفل اسود. وهنايا راني شوية جبت الماء تاع اللحم قبل ما نحمره باش نديره ليها باش تعطينا goût شابه. هذه كتدبيره باش ياكلوها لكم اللوبيا. راح نديرو هذاك الماء اللي قلت لكم تاع اللحم. نروحو ثاني نفس الطريقة نديرو البطاطا تاعنا نحمروها. هذا الطبق دسيه للعيد للضياف، يحمر الوجه. راح نديرو لها شوية معدنوس. ملح وفلفل اسود. البطاطا تاعنا راهي تحمرت، راح نقلعوها. رانا نخدمو في نفس المقلاة باش يعطينا البنه تقعد. في نفس المقلاة ثاني راح نسلطو هذه الزروبيه. ديروها مشرمله. راني رجعت لكم بعد ما طابلنا اللحم وصوتيت كاع الخضرة ودرتها في طبق التقديم. شوفوا ما شاء الله جا طايب زبدة محمر طايب ما شاء الله. هذه الوصفة استحضروا بها قلت لكم العيد الكبير ان شاء الله، ولا حتى للضياف. شوفوا طبق يشرف، حاجة تحطيها لضيافك ولا في العيد. وهنايا رافقته اكيد هنايا هنايا ونرافقوه في العيد، نديرو المطلوع. وهنا شوفوا الطبق نقدمه لكم. شوفوا البطاطا كي جات مصوطيه شابه، جا طبق ما شاء الله، مع قلت لكم مطلوع. ما عليا نقول لكم رانا وصلنا لنهاية الفيديو. نقول لكم شهيتكم في الجنة. ما تنسونيش بالاعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس وتبارطاجوا هذا الفيديو وتستحفظوا به، اكيد اكيد غادي تحتاجوه. ونقول لكم الى اللقاء في الملتقى في فيديو جديد، وما تنسونيش بالجيم اسفل الشاشة. واللي ماهوش مشارك في قناتي نقول له شارك في قناتي، واللي اول مرة راه يزورها نقول له مرحبا بك. ونقول لكم الى اللقاء.